Flashback. ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم عراقي Games ومقطع جديد. عندنا اليوم الحلقة الأولى من سلسلة ماينكرافت، وهي لعبة خرافية جدا. طبعا اللي يريد يعيش بهاي اللعبة وما يخسر أبد، أول شي أول ما يبدي العالم لازم يجمع خشب أو أشجار، لازم يجمع فد 10 على الأقل حتى يتمكن من شراء السيوف والأدوات اللي يستخدمها، يعني بالضبط نفس الإنسان القديم. هسه لا نجمع فد 10 من هاي الشجرة. يلا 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 يلا. طبعا أتمنى تخلون لايكات لهذا الفيديو حتى استفادة للجميع، استفادة لي ولكم، خاصة الشجرة. يلا يلا. طبعا ما تنسون subscribe واشتراك بالقناة من فضلكم رجاء. هذا حصل لنا فد 10، نشوف هذا سوينا 10، هاي واحدة وقعت، صار 11. نشتري هذني التحليلات، نحللها، نشتري crafting table وستيكات فد 20 24. نخلي crafting table هنا، نشتري سيف، pickaxe، axe، هذني يعني الاحتياجات الحياة. register crafting table. طبعا اليوم حلقة كلش كلش قصيرة، يعني عمود، طبعا فد شوية لا انزل حلقة عن Clash Royale. انا صديقي مثل ما تعودت بقول مازن او بحدي. شوف سريعين. هسه شو نسوي؟ نحول ادواتنا من خشبية نسويها stone. شلون نسوي stone؟ لازم نجيب بلوكات stone، وين نلقاهن؟ بالقاع. هذين شو مثل هذين stone بالجبال تلقوهن اكثر شي. شوف هذا كيف نستكشف الكهف. يلا هسه بس نسوي، لا لا بال pickaxe اسرع. يلا يلا فد جمعنا فد 20 حتى نسوي مالتنا الادوات ونروح نستكشف الكهف، بلكي على حظكم يطلع لنا iron. iron يعني حديد. يلا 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 يلا. حتى crafting table، ادواتنا صارت هسه pickaxe، سيف، بعد عندنا axe. هاي هسه نخلي هسه ال axe هذا هنا. شوف حتى اسرع الادوات ال stone. هسه نروح نستكشفه، نحتاج نفهم. اوه عنكبوت، تعال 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 تعال. ايه خلصنا منه، نروح من الجهة الثانية. هذا فحم هنكسره ال pickaxe، يدنا الفحم هواية. كسرنا فد عدد شوية. اوه iron، اول بلوكة iron في الحلقة او بالسلسلة. كسرنا الفحم، عفوا شباب. ماكو بعد فحم بس، ماكو بعد iron. هاي اول، بعد هلا بال iron. هلا هذا ال iron نسويه بالطباخ، يلا يصير لنا ال iron هذا اللي يستخدمونه للدروعة. نستخدم بعد فحم. هسه شلون نسوي؟ ناخذ axe، stone قصدي. okay شباب، هنا جمعنا stone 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 حتى نصنع منه الطباخ. هذا عدد كافي اعتقد. ايه، هسه نكمل لنا. لا، اول مرة هسوي شموع. هنا نخلي شموع. 56 شمعة، حلو. اوه، عميق كلش. بعيد هواي. okay شباب، ما لازم ندخل جوا، نبي ندخل بعد ما نطلع. اتمنى عجبكم الفيديو، اذا ما عجبكم dislike، واذا عجبكم like، ولا تنسون subscribe، ومع السلامة.